مرحبا، كيفكم؟ معكم فضل او جوكر بهذا الفيديو الجديد. فيديو اليوم راح اعمل على وجهي جوكر، يعني مثل ها. okay، اللونين اللي بنحتاجهم هن مثل هاي من هلا، احمر واصفر. هون ما راح استعمل حمرة او شيء، راح احطهم بمي مثل النار سخنة، احطهم بقلبهم ونبلش. خلينا نبلش بالفيديو. okay، هلا راح نحط مثل هيدا الحمرة. شو ها حمرة؟ هاي شو شو oh my God، شو ها؟ حاط حمرة يعني؟ راح احط شفايف، يعني راح اعمل مثل ها، مثل هو زيت، باي هو زيت. راح احط من هون الحمر، بس لما اخلصه كله كله راح ارجع لكم بأسرع شيء. خلص، okay bye. جاهزين لحتى تشوفوا الشكل الاخير كيف طلع؟ والله روعة طلع. 1 2 3. wow، oh my God، wait، subscribe و like و bye bye.